تدرين 3 اشهر، كنا 3 سنوات، 4 سنوات، 5 سنوات، خلوا لنا الايام هذه كأنها بالسنوات، لان صارت وايد امور، صارت وايد، يعني على اي شيء يعلقون، على اي شيء يسوون. بعرس.